السلام عليكم. العصير ديال اليوم انا جيتكم عاوتاني بالساسنو ملك فيتامين سي مع الليمون والحامض ومع سكينجبير. غير ما غاديش نستعملو سكينجبير هكا، غادي نستعملوه هكا محكوك. غير كلهم هادو غادي نطحنوهم، غادي نطحنو الليمون والحامض هما الاولين، وغادي نغربلوه، نحيدو له داك الوسخ ديالو، يبقى غير العصير غير الماء. عادو نضيفو عليه سكينجبير، الساسنو وسكينجبير. اللي بغى فيتامين سي في هذا الوقت راه هنا يلقاه. وها هو دا العصير ديالنا اللي فيه الليمون والحامض والساسنو وسكينجبير. بالصحه والراحه.